انت تونسي عايش في الخارج وتحب تبني، تحسن دارك ولا تشري دار جديدة ولا قديمة في تونس، اما ما لميتش l'autofinancement اللازم. في ال BIAT عندنا ليك الحل، le plan épargne résidence تونسنا يحقق لك حلم دارك في بلادك. لأكثر معلومات نجم تتصل ب l'équipe تونسنا.